السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد خوتنا، وحنا رانا لنا خوتنا غير باش نوفيو لكم العهد تاعكم. خوتي اليوم جبنا لكم موديل ساموراي خوتنا، يعني هو ما شاء الله ساموراي 2 خوتي اللي متوفرة عندنا فيها deux couleurs، اللون البني خوتنا وال noir تاني en même temps. خوتي واش حبيت نوصل لكم، جبنا لكم chambre بزاف شابه كيما عجبتنا، ان شاء الله نتوما تعجبكم. و la matière تاعها في الخشب الاحمر خوتي كيما راكم تشوفوا فيها، ال design تاعها من برا خوتنا فيها 4 portes coulissantes اللي تحفة ما شاء الله. خوتي نروحوا le haut تاعها خوتنا، تفضلوا معنا نديروا لكم لمحه خارجية. خوتي ال côté تاعها جاي بشكل بزاف شباب، le bas تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه يعني تحفة ما شاء الله. خوتنا نزيدو نروحو ال côté تاعها خوتي، خدمنا لكم تحفة ما شاء الله. finition ما نحكي لكمش خوتنا، toujours 45 خوتي. هذا الشكل الخارجي تاعها. نروحو للباب الايسر تاعها خوتنا، درنا لكم les lampes fumées كيما راكم تشوفوا فيها، يعني ما شاء الله خوتنا. finition ما نحكي لكمش، تحفة بزاف finie خوتي. نروحوا لل milieu تاعها خوتنا، ال milieu تاعها درنا لكم deux portes coulissantes fumées كيف كيف خوتي اللي خدمنا لكم les lampes اللي درناهم في الباب، خدمنا لكم ب l'incision كيما راكم تشوفوا. والباب الايمن تاعها خوتنا يعني واش كاين على اليسار كاين على اليمين كيما راكم تشوفوا فيها خوتنا ما شاء الله. خوتنا فيها les lampes plus كيما كنتو خوتنا مع الشكل خارجي تاعها خوتي. راح ندخلو لداخل خوتنا، بسم الله. على اليسار خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، يعني فيها هنايا importation، عندك فيها 3 étagères plus 4 دفات، يعني اللي ترفد ما شاء الله. ال milieu تاعها خوتنا يعني اللي خرج تحفة ما شاء الله خوتنا. درنا لكم هنا la tringle plus étagère 2 3 4 5 كيما راكم تشوفوا فيها خاوتنا، يعني اللي تحفة ما شاء الله. نزيدو نروحو على اليمين، تفضلوا خاوتنا فيها 3 étagères، حاب يقول 4 دفات ترفد خيرك يا ربي. كنتو خاوتنا نزيدو شفتو الشكل خارجي والشكل داخلي تاعها. نروحو درنا لكم فيها اللاب motif هذاك بزاف شباب خاوتي اللي يتناسق مع ال motif تاع 45 هنا خاوتنا. نزيدو نروحو خاوتنا درنا لكم ال LED في ال bas، وراكم رايحين تزيدو تشوفوا النظرة الليلية تاعها خاوتنا. ال métrage تاع الغرفة هذه خاوتي 2 متر 55 كيما راكم تشوفوا فيها في الصورة، يعني كاين اللون البني marron خاوتنا وكاين ال noir كيما راكم تلاحظوا فيها في الصورة خاوتي. ونروحوا دوكا الليلي تاعها خاوتنا، البونك تاعها اللي خرج تحفة ما شاء الله، اللي خرج بزاف شباب خاوتي. finition ما نحكي لكمش، capitonnage تاعها قوة ما شاء الله خاوتنا، design تاعها بزاف شباب. ال métrage عند أثاث ثقة راكم حفظتوه الله اعلم 1.60 sur 1.90 خاوتنا. البونك تاعنا 1.60 على 1.90 خوتي، يعني ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتي. ورانا وفينا لكم خوتنا اللي جاونا للمحل، ورانا درنا لكم قسطوكم خوتنا، ورانا خدمنا لكم ال coffret اللي راكم تحوسوا عليه خوتنا. يعني ان شاء الله ما نخيبوا هذا لا هذا. البونك تاعها اللي هو خاوتنا بزاف شباب ما شاء الله، capitonnage تاعو ثاني في l'antitache، design بزاف شباب خاوتنا. نروحو la table de nuit تاعها خاوتي، تفضلوا نروحو la table de nuit تاعها اللي خرجت تحفة ما شاء الله. الشكل الخارجي تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها sifflet، قاعدة زجاجيه. Fumé تاني خاوتنا ما شاء الله. دوكا ندخلوا لداخل خاوتنا، بسم الله. Finition في ال blanc تحفة ما شاء الله، les couleurs importation خاوتنا. كنتو تلاحظوا في le lit تاعها ان شاء الله يكون عجبكم، فيها بونك بزاف شباب خاوتنا، و la table de nuit تاعها بزاف شابه، وراح نزيدو نخليكم surprise يعني اللي هو coiffeuse تاعها بيرو خاوتنا تحفة ما شاء الله، لاول مرة في مدينة القليعه اللي خرجت تحفة bien finie خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. قد ما نوضح لكم قليل، finition ما نحكي لكمش. قاعدة زجاجية toujours خاوتنا fumé، نزيدو نحطو لتحتها قاعدة زجاجية كيف كيف خاوتنا fumé. وال design راكم ملاحظة خاوتنا، ال design تاع المرايا على حساب ال design تاع le lit تاعها خاوتي، يعني تحفة ما شاء الله. هذا الشكل الخارجي تاعها خاوتنا، درنا لكم فيها six tiroirs، حاب يقول تقضي cosmétique complet يجي لداخل خاوتي. اتفضل بسم الله. وغامق ما شاء الله خاوتنا، ويرفد وتحفه و finition في ال blanc داخل خاوتي، يعني ما شاء الله. فيها 6 tiroirs خاوتي. كيما راكم تشوفوا ها عبزيسي خاوتنا. كنتو مع coiffeuse تاعها، ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا حنا يا خاوتي. والسعر تاع la chambre هذا خاوتنا، السعر تاع la chambre كيما راكم تلاحظوا خاوتي، يعني ان شاء الله تكون عجبتكم كيما عجبتنا. 15 مليون 800 خاوتنا السعر تاعها. و les abonnés bien sûr خاوتي راكم يعني نتوما toujours تلاحظوا فينا السعر تاعها. Les abonnés مخصص les abonnés 14 مليون 800 خاوتنا، مع النقل والتركيب وال pack تاعنا راكم تعرفوا خاوتنا اللي فيه matelas D 25 porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند و semi coffré ب 3 ملايين، و matelas D 30 خاوتي و semi coffré و porte-manteau و بوف وزوج مخايد ومسند زيد 500,000 3 ملايين و500 خاوتنا. وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. وكما يقول لك راكم رايحين toujours جديد، حنا رانا لنا toujours جديد خاوتي. بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة، يوم سعيد.